عسلامة، مرحبا بكم في قناتي Cuisine منو. اليوم عملت كاب كيك بعظمة واحدة، عملت كعبات كاب كيك ما بنهم جاو هشوش ما شاء الله. كما قاعدين تراو استهلكت sachet سكر vanillé و sachet خميرة chocolat، pépites chocolat، خذيت قرصة ملح، زوز كيسين فرينة وكيس غير ربع حليب ونص كاس زيت وخذيت كاس سكر. اول حاجة بديت بالعظمة، حطيت الكاس السكر، وخذيت ال sachet سكر vanillé، وخذيت قرصة الملح نتاعي، هوني باش نحط نركضهم بال batteur. هوني المرحلة لازم نركضوا بالكدا لين تحس السكر ذاب بالكدا وحتى من ال couleur تبدل. انا قعدت هوني نركض يمكن هكاكا فما حتى 4 minutes هكاكا. كما قاعدين تراو بدا يتبدل ال couleur نتاع العظم نتاعي والسكر. هوني حطيت نص كاس زيت، حطيت كاس غير ربع، يعني كاس ناقص شوية حليب، نركضهم بالكدا. حطيت زوز كيسين فرينة، و sachet خميرة، حركتهم بال fouet تاع ال fouet العادية. لازم بالكدا يعني الفرينة تدخل في الخليط بالكدا. ولي كما قاعدين تراو رصفت ال papier نتاعي نتاع الكاب كيك في ال moule. حبيت نوريكم الزينة. انا عجبوني ال couleur نتاع ال papier هذوما، حتى على الصغار باش حتى شرها صغيراتك على الماكلة الصباح، نقصوا من الكيك نتاع الشارع ونوكلوا صغيراتنا حاجة صحية. هوني بديت نعبي في الكعبات الكاب كيك نتاعي. هنا حسيت يديا بدات ترعش، ما نعرفش عليه، وليت عبيت بعد بدلت عبيت بالمغرفه، لقيتها اسهل يعني المغرفه. هنا ماذا بينا ما نعبوهمش برشا يعني للشطر. هنا فما كعبه هذيك تعبت لي شوية، bon mais ça va جتني لاباس. وهني زينتهم بال pépites chocolat. ثم شكون يحب يعمل يعني حتى في الوسط الخليط الداخل الشوكولا، انا حبيت من فوق نزين، وكل واحد يعني يحط اللي يعني يحب عليه. هوني كملت حضرتهم، حطيتهم في ال four نتاعي، نقعد نعس عليهم على خاطر كل four وكيفاه. هوني كعبات الكب كيك نتاعي حضروا ما شاء الله. ان شاء الله تكون عجبتكم الوصفة نتاع كب كيك بعظمة واحدة، ومرحبا بكم في قناتي. وكان عجبتكم الوصفة ادعموني بحتى abonner ويعطيكم الصحة.